السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في عنا هون رانج روفر ما عم يدور. كان بشركة وحاولوا يصلحوه، ما مشي الحال. مفروض السيارة كلها مثل ما شايفين مفروضة، وفي أغراضها أنا شايلهم هون كمان على جنب. تمام. المشكلة هي مفتاح السيارة، إذا بدي سكرها أو افتحها تفتح عادي، بتسكر عادي. وقت بدي افتح كونتاك هون تفتح كونتاك، بيكتب لي هون شغله ABS عنده مشكله. تمام. والباركينج في عنده مشكله بالABS. واذا بحاول بضرب مارش داس فريم ما في شيء. بيعطيني لينك زولة فريقلونج. اللينك زولة فريقلونج هي هيدي القطعة. شوي عتمة هلا بنجيب ضوء. هاي القطعة تبع الدركسيون LVS. عنده مشكلة، ما عم يفتح الدركسيون، مقفول. نرجع بنحاول. بيفتح كونتاك، بيعترف بالمفتاح، بس الدركسيون مقفول. بيقول لي اللينك زويلة. نعمل لها دياغنوزة وإن شاء الله بنحل المشكلة. هاي معلومات عن السيارة 2014. اوكي. دياغنوستيك اوتوماتيك كومبليت. بحاول يقرأها كلها كومبليت للسيارة. أعطاني الأخطاء. أول شي الموتور شتوية جريت، الأنطريب PCM ريد. بيقول لك هون invalid data received from ABS، يعني ما عم يجي معلومات من الABS ال ECU. وقت بنشوف هيدي الحرف الأو، يعني عادة بيكون الكامبوس سيستم مشكلة. الاتصال بينه وبين الABS منه موجود. invalid data received from a transmission control module. والفيتيس كمان ما عم يقدر يتصل فيه. وهون نفس الشيء عم يحكيهم بالألماني. Kommunikation mit dem ABS-Steuerung Steuermodul ging verloren، يعني راحت المعلومات. هذا واحد. أصبح عندي مشكلة أنا هلا حاليا بالكامبوس. الترانسميشن كمان الفيتيس. نشوف Kommunikation mit ABS Steuergerät ging verloren. كمان بيقول لك الفيتيس ما معه اتصال هو والABS المودول. مثل ما شايفين كمان الأو هون هي عبارة عن كامبوس، اتصال كامبوس منه مظبوط. نشوف هون كمان هذا مهم، التابلو EPC ريد. نفس الكلمة. في عنا كمان هون عطل، كمان هون لينك Zündschloss Autorisation. هذا اللينك شلوس اللي بسموه
مثل المرسيدسات والبي امات بيقفل، ومن مثل ما شايفين مقفول دركسيون. تمام، هذا عنده مشكلة هون. ونفس الشيء Hochgeschwindigkeit يعني الكان هاي والكان لو في عنده مشكلة فيه، لأنه نحن بنعرف Hochgeschwindigkeit الكمبوس السريع والوسط والخفيف. تمام، هذا السريع هو هذا مهم جدا. إذا بعمل له هلا فيراليشن ديليت تشندونج اوس، بتلاقيه راح العطل. وقت بتسكر كونتاك بترجع بتجيني هيدي الكلمة هي ذاتها ريد. رجع اجا هون العطل. برجع بحكي انه الكامبوس عنده مشكلة، الداتن بوس. تمام، اصبح مشكلتنا نحن بالكامبوس. هلا الباركينج ريد كمان نفس الشيء، الكامبوس عنده مشكلة. هذا العطل معروف عادة، بعتقد انا خط البارد تبع الABS شتويجريت منه مزبوط. بكل حال كمان هذا الBTCM بيقول لي نفس المشكلة. الدركسيون LVS هذا اللي هون حكينا عنه كالعادة، عتمة عنا هون وبرد منه طبيعي. هيدي السنسور هذا مشان المفتاح ايام بنحطه نحن هون. تمام، اذا ما بيفتح كونتاك، بس بهالحالة هون عم يفتح كونتاك معي. بلينك لوشته فورن لينكس، الإشارة قدام شمال شتويرونج شاين فيفا لينكس ما لنا علاقة فيها. تمام، في عنا هون يعني هلا احنا اهم شيء هدول النقطات. يعني النقطة الرئيسية الموتور شتويجريت، الكمبيوتر، الانتريب، الفيتيس كمان نفس الشيء عم يعطيني العطل. كاينة كومونيكاسيون مع الABS. اصبح انا مشكلتي هون الABS. اول شيء نشوف ليش ما عم يتجاوب. الABS لازم يجي عادة هون، كان انفورت. طيب مكتوب هون ABS كنترول مودول كاينه انفورت، يعني ما عم يتجاوب نهائيا. اني اذا فوت لهون على الABS بيقول لي ما في اتصال. تمام، اصبح نفحص الكهرباء وخط البارد على ABS الكمبيوتر تبع الABS ان شاء الله خير. مثل ما شايفين هون خط البارد قوي. اذا بيجي على الفيش نفسه طلع اللمبة ما في شي، ضعيف. هي خطين بارد، كابل اسود، هون خط قوي. هذه المشكلة هون، لذلك ما عم يقدر يفوت على الACU تبعت الABS والكامبوس كلها هون. خير ان شاء الله. مثل ما شايفين انا فكيت الدولاب، فكيت العفشة هيدي. هون العطل، هذا خط البارد جاي على الABS شتويجريت الكمبيوتر. وشوف شو بده يصير هلا.
طلعته شي خط البارد مخلوع من اساسه. هذا هو مشكلة رهيبة. خير ان شاء الله. هعمل انا الكابلات اعطيه برد بروني ونشوف شو حيصير معنا ان شاء الله خير. مثل ما شايفين انا هلا بعطي هون خط بارد حتى كفي الفيديو. هذا الكبل ياخده انا لهون تمام. خط بارد. اللمبة نرجع نفحص نشوف انه اللمبة تمام. هي خط وهي خط. هلا حاجمع هون وبخبركم شو بيصير معنا ان شاء الله خير. مثل ما حكينا عنا هون طلع هذا خط البرد منو ياخد مزبوط. انا هلا اعطيته خط برد من هون مؤقت لنعمل تيست. ياخدوا من هون على خط البارد تمام. بس هيك مؤقت. تمام. نرجع بنعمل كومبليت محي الاخطاء كلياتها. نشوف اذا هالمرة بيتجاوب مع الاي بي اس كنترول مودول ولا لا. نمحي انا الاخطاء. نطفي كونتاك. نرجع نفتح الكونتاك. شوف الاي بي اس هلا تمام. الاي بي اس دخل عليه ما في اخطاء. الاي بي اس ما بقى في اخطاء. كان ما يفوت عليه مثل ما شفنا. عنا هلا هون بالبادي كنترول مودول البيت سي ام والموتير. لينك زويلن شلوس اصبح هذا تبع الدركسيون بعده معطل. نفوت على الموتير نفس الشيء. invalid data received from transmission control module. هيدا من محل خطأ. كان في اخطاء بالفيتيس. مرة تانية نمحي راحت. الموتير ما عنده اخطاء. بارك اسيستنس تبعت الباركينج الحساسات. زايتن سنسور رشت قدام وورا ما لنا علاقة فيهم. محيهم بس كمان مرة. شوف شو بدل معه. راحوا الاخطاء هون. ضل عندي بالبادي كنترول مودول كمان محيهم. بيقلك الاتصال مع التسنشلوس منه مزبوط. هذا لينك تسنشلوس. هذا هو هون شكله خربان مضروب. هذا مرض فيهم. نجرب نضرب مارش. بسم الله. ما بيضرب مارش. الدركسيون مقفول. بيعطيك لينك زولة فريقلت يعني مقفول.
تمام. خير ان شاء الله. نشوف شو بدنا نعمل. رجعنا لكم بعد ما وصيت على هالقطعة. هيدي ايمولاتور للدركسيون هذا. تمام. بدي ركبها هون. شلتها انا من محلها، نركبها هون. ركبتها انا هلا هون مؤقت. هلا بنجرب. بسم الله. هلا الدركسيون ما حيفتح لانه مقفول. فوالا دورت السيارة الحمد لله. عطلانة بعطل تبعت الكامبوس الABS، وعندنا هيدي القطعة اللي هي الايمولاتور تبع الدركسيون. انا هذا هلا بشوف كيف فكه بعدين. ديليت. اوكي صرنا وين الاخطاء راحوا. بيرفكت. هذا راح والABS راح واشتغل كل شيء مثل ما هو لازم يكون. مثل ما حكينا انا هلا بدي فكه لهذا وان شاء الله خير. يعني مختصر الموضوع، نحن هون مثل ما شايفين العطل كان خط البارد. انا هلا برجع بثبته مظبوط. وعطل الثاني اللي هو تبع الدركسيون مثل الBM والمرسيدس بينضربوا هدولي. ان شاء الله خير. هذا كل شيء انا برجع بجمعها على السيارة ان شاء الله. من بعد الشغل الحمد لله كله بيرفكت. في عنده الفريمات بدون غيار، هذا موضوع تاني. خير ان شاء الله. ارجو نال الاعجاب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.